لو عايز إقامة وعمل وتأشيرة لمدة 7 شهور وبدون لغة وبدون حساب بنكي في قلب نيوزيلندا، ومش هيطلب منك أي مؤهلات تانية ولا حتى شهادة تعليمية، تعالوا نتعرف على تأشيرة العمل الموسمية الخاصة بدولة نيوزيلندا. والرد بيكون عندها خلال 7 أيام بالظبط، وبتكون في مجالات بسيطة جدا ومعظم الجنسيات العربية. بس قبل ما ندخل طبعا في تفاصيل، لو انت أول مرة تشوفنا يا ريت ما تنساش الاشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك معانا كل جديد. مساء الخير يا شباب، وكل سنة وانتم طيبين. في فيديو النهاردة أقدم لكم تأشيرة سهلة وأسهل تأشيرة نيوزيلندا هتسمح لك بالعمل والإقامة لمدة 7 شهور هناك. هتقدر تقدم عليها بدون حساب بنكي، هتقدر في أقل مدة، يعني خلال 7 أيام بيجي لك الرد. مش هتطلب منك فيها لغة، مش هتطلب منك فيها خبرة، مش هتطلب منك فيها حتى مؤهلات أو شهادات تعليمية. هنتعرف على طرق وخطوات تأشيرة العمل الموسمية في 2024 طبعا خاصة بدولة نيوزيلندا، وطرق الحصول عليها، وأهم أصحاب الأعمال اللي تقدر تتواصل معهم مباشرة في مجال الزراعة والحصاد، لأن التأشيرة ديت بالظبط ما بتكونش غير في المجال الزراعي، سواء كانت بستنة أو سواء كانت برضو في الحصاد في الخضروات والفاكهة. التأشيرة ديت برضو بتسمح لك ان انت تقدر تستخدم اسرتك معاك، يعني تقدر تاخد اسرتك معاك خلال مدة ال7 شهور ليك في قلب البلد. بتسمح لك بتعديل وضعك ان انت تقدر تاخد اقامة برضو دايمة هناك. انت مش محتاج حد يقدم لك في التأشيرة ديت، وانت تقدر تقدم بنفسك وتتواصل مع اصحاب الاعمال مباشرة. وانا ان شاء الله هحاول اوفر لك اهم اصحاب الاعمال واصحاب المزارع اللي انت تقدر تتواصل معهم مباشرة بسيرتك الذاتية. تعالوا الأول نعرف يعني إيه تأشيرة موسمية. تأشيرة العمل الموسمي هي تأشيرة بتسمح للعمال الأجانب القدوم لنيوزيلندا، يعني للعمل والإقامة لمدة 7 شهور في المزارع في موسم الحصاد، في موسم البستنة، والعمل في الخضروات والفاكهة. مدة التأشيرة بتسمح لك بها نيوزيلندا قلنا 7 شهور. عدد التأشيرات اللي أصدرتها نيوزيلندا بيعدي 19,500 تأشيرة، يعني في كل سنة نيوزيلندا بتستخدم فوق 20,000 عامل للعمل في المزارع عندها. الرد بيجي لك خلال أسبوع بالظبط. صاحب العمل بقى هو المسؤول عنك في كل شيء، سواء تكاليف السفر من تأشيرة وإقامة وتذاكر الطيران حتى أكلك وشربك، هو المسؤول عنك. يعني انت مش هتدفع حاجة من جيبك لو صاحب العمل وافق انك تشتغل عنده. بيطلع لك طبعا التأشيرة وبيوفر لك تذاكر الطيران والإقامة لمدة 7 شهور. تعالوا نعرف بقى الشروط اللي هتطلب منك عشان تقدم على التأشيرة دي. أولا كده لازم يكون سنك فوق 18 سنة، يعني يكون سنك قانوني. تاني شرط هو إن أنت تكون خارج نيوزيلندا، يعني ما تكونش مقيم أو تكون داخل نيوزيلندا. ما تكونش برضو بتعاني من أي مشاكل صحية ولا عندك مشاكل في قلب البلد اللي انت مقيم فيها، يعني ما عندكش اي احكام جنائية. يبقى هناك 4 شروط عشان ان انت طبعا تقدم على التأشيرة دي. السن يكون فوق 18 سنة، ان انت تكون خارج نيوزيلندا، ما تكونش بتعاني من اي مشاكل صحية ولا عندك مشاكل طبعا في بلدك. واهم شرط ان انت تجيب عرض عمل من اي صاحب مزرعة في قلب نيوزيلندا. ودي طبعا الشروط اللي هتطلب منك عشان تقدر تاخد التأشيرة بتاع العمل الموسمية المعروفة بسيزونال وورك فيزا. التأشيرة ديت يا جماعة زي ما قلنا بتطلع في مجال واحد بس، هو العمل الزراعي، سواء بقى في الفاكهة أو الخضروات. والعمل في الزراعة زي بستنة، تعليب الفاكهة، تجميع الفاكهة، الحاجات السهلة ما بتطلبش منك فيها أي خبرة. وعشان تقدم طبعا على التأشيرة ديت لازم تجيب عرض عمل من أي صاحب مزرعة معتمد عند الحكومة النيوزيلندية. وطبعا هنلاقي أصحاب الأعمال المعتمدين لدى الحكومة النيوزيلندية من خلال الموقع الرسمي للهجرة في قلب نيوزيلندا، اللي الرابط بتاعه يكون موجود في قلب صندوق الوصف. هيتضمن يا جماعة 150 صاحب مزرعة، هتقدر ان انت تتواصل طبعا معاهم مباشرة. وزي ما قلنا مش هيحتاج منك غير سيرتك الذاتية، في خلال طبعا ان انت تاخد موافقة من اي صاحب عمل. طبعا كل حاجة توفر لك، سواء التأشيرة، الإقامة، سواء ان انت تقدر تستخدم أسرتك معاك.
التأشيرة ديت هتوفر لك كل حاجة لو انت قدرت طبعا تجيب اي عرض عمل من صاحب مزرعة من هناك من ال 150 اللي هيبقوا موجودين في قلب الرابط الموجود في قلب صندوق الوصف. طبعا انت التأشيرة ديت هتسمح لك ان انت تقعد 7 شهور. التأشيرة ديت ما فيهاش لغة، مش هطلب منك فيها مؤهل، مش هتدفع اي رسوم للتأشيرة. برضه هيوفر لك تذاكر الطيران والإقامة، حتى أكلك وشربك هيكون عليه ومش مطلوب منك فيها حساب بنكي. كل المطلوب برضو نقول تاني هو عرض العمل أو موافقة صاحب مزرعة. وتقدر تجيب برضو أسرتك معاك في التأشيرة ديت خلال مدة عملك، يعني خلال مدة ال7 شهور اللي انت هتقضيهم في قلب نيوزيلندا تقدر تستخدم أسرتك برضو معاك. تقدر برضو تحول التأشيرة ديت لإقامة دايمة، يعني بعد ما تخلص موسم العمل أو الموسم بتاعك في الزراعة تقدر إن أنت تدور على شغل هناك وتحولها لإقامة دايمة، إن أنت تلاقي عقد عمل وتاخد إقامة دايمة هناك وتستقر برضو في قلب البلد. باختصار كده تأشيرة العمل الموسمي في نيوزيلندا أسهل فرصة ليك للهجرة والعمل في قلب البلد، برضو طريقك للإقامة الدايمة هناك في قلب البلد وبدون أي شروط طبعا تانية سواء لغة أو حساب بنكي. وطبعا دي كل حاجة خاصة بتأشيرة السفر لنيوزيلندا في 2024 وهي تأشيرة العمل الموسمي. وأنا هسيب لكم الروابط لما أصحاب الأعمال في قلب صندوق الوصف لو أنت حابب تتواصل معهم طبعا مباشرة، وهتكون بسيرتك الذاتية. بالتوفيق للجميع بإذن الله، ولو في أي استفسار يا ريت تنسبونا في قلب التعليقات وأنا في أقرب فرصة هرد عليكم. وشكرا لكم وبس كده.